شو بك؟ شو في؟ شو عم تعملي؟ شو عم بتشمس والله، شو شايفني عم بعمل؟ شو عم تعملي؟ وهي التفريعة اللي على التخت شو؟ هي شاليتها جديد مشان البسها قدامك. تلبسيها قدامي؟ ايه. يعني انت شو جابك يعني؟ مالك بالعادة تجي بهذا الوقت، في شيء؟ أنا بجي إمتى ما بدي على بيتي. ايه طبعا طبعا، أنا ما قصدت شيء، بس الفكرة إنه مو وقتها. وليش تركتي مي عند أمي؟ كان عندي مشوار صغير وبس. يعني هي التفريعة اللي هون إلي؟ ايه طبعا إلك حبيبي، لمين بدها تكون يعني؟ يلا روح اطلع. يلا نشفي حالك واطلعي، البسي وضبي لي هي المسخرة اللي على التخت. خلينا نجيب مي من عند امي، عم بستناكي تحت. كرم ليش هيك سويت؟ لك من كل عقلك مفكر انه عندي حدا بالبيت؟ معقول؟ أنا شو سويت ولا أنت شو سويتي؟ أنا ما سويت شيء. سكري على الموضوع مشان اللي خلقك. ها؟ لا ما رح سكر، واللي عملته بحقي إهانة كبيرة كثير، وأنا ما عاد فيني أتحمل هي المعاملة، عم تفهم؟ أنا اللي ما عاد أتحمل من هديك الليلة. أي ليلة؟ ليلة ما حكيتي وهددتيني بهداك المثل التافه. أنا حكي كان كثير واضح، إذا أنت مانك غلطان بحقي فأنت ما لازم تكون خايف من شيء. شيء مثل شو؟ بلا تخبيص الله يرضى عليكي، خلص سكري على الموضوع وانسي، انسي. لا ما فيني انسى، ما فيني انسى تطليعات عيونك علي وانت عم تشك فيني كرم. لك معقول؟ وصلت معك لهون انا؟ ولك خلص، خلص لك نغم، خلص. شو في؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء. شو بك كرم؟ عم قلك ما في شيء. احسن.